السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا مرحبا وسهلا بمتابعين ابو حمد الغالي. مثل ما عودتكم، مثل ما وعدتكم، احنا دائما راح نصور فيديوهات عند بعض المطورين، نعرف كل مطور في شو يتميز وهو احسن من الثانيين في شو. طبعا كلهم خير وبركة، لكن كل واحد اكيد له مميزات مو موجودة في الطرف او عند الشخص او المطور الاخر. اليوم احنا موجودين في واحد من اكبر الشركات في دبي، ويعتبر رقم 7 في دبي، اللي هو مطور سمانة. من هو؟ شو مميزاته؟ شو المشاريع اللي موجودة عنده؟ شو البصمة اللي يتكلم عنها؟ هذه كلها إن شاء الله بتعرفونها في الفيديوهات. مثل ما أقول لكم دوم، خلكم متابعين. مرحبا، أنا senior relationship manager بسمانة. يا مرحبا وسهلا. نحن بلشنا من عام 2018 لحد هاي اللحظة طارحين أكثر من 43 مشروع، 42 بدبي حصريا وواحد برات دبي which is بالمالديف. نحن دائما بنركز على ال amenities وال facilities الموجودة، لهيك كل مشاريعنا أكثر من 38 و plus amenities و facilities، ما عدا ال long payment plan اللي هي 8 سنوات و6 سنوات و7 سنوات حسب كل مشروع بمشروع، وال post handover اللي هو 0.5. هلا نحن شوف بنركز على الاثنين. الاستثمار انك تاخذ بمكان prime location وتاخذ amenities اكثر من 38 مثل ما حكينا. حلو. مثل المشاريع اللي طرحناها بالاخيريه. هي تقريبا floor ين. اغلب المشاريع بيكون فيها اثنين floor مليانة amenities مع الجولف وال panoramic swimming pool وكل هدول الشغلات. فبنركز بال amenities مشان المستثمر يستفاد بال short term وال long term، والساكن يحس اني ال lifestyle عنده مختلف. هلا كل مشاريعنا نحن بنختار المشروع يعني بال prime location نحن بنختاره، وكل مشاريعنا بال launch بتنباع بال60 لل65 لل70% من المشاريع بتنباع الحمد لله بال launch. بس اكثر مشروع بنحسه اني مميز عنا بالشركة هو اللي بالمالديف. حلو. بتصميم إيلي صعب، طبعا كلياتنا بنعرف مين إيلي صعب. ممتاز. هلا شوف، نحن كبداية بلشناها بداية حلوة، وسلمنا المشاريع اللي سلمناهم بمناطق مختلفة على الوقت تماما وقبل الوقت كمان، بس نحن بنحكي اني على الوقت، بس نحن فعليا سلمناهم قبل الوقت، وتقريبا كل المشاريع اللي طرحناها ان شاء الله راح تتسلم بوقت. هلا التشطيبات وال finishing نحن بنختار جودة عالية، طبعا كل شيء brand ايطالي او brand الماني. حلو. smart home system، هاي لا نقاش عليها، والتشطيبات كلها رائعة. كمستثمر بيستثمر عنا، نحن نقدر وقت ما بيستلم شقته تصير على ال handover، خلص نقدر نأجر له اياها short term او long term حسب ما هو بده. هلا اكيد هذا الشيء، حتى كمان بال down payment عنا في تسهيلات كثيرة. ممتاز. والدفعات اللي الكبيرة اللي بتكون بالنص كمان في عنا تسهيلات، يعني بنقدر stretch الموضوع ل3 اشهر او لشهرين بهذا الاشي، ما عدا ال post handover بيكون 0.5 طبعا لبعض المشاريع. وبعض المشاريع بتبلش 20 و1% لحد الاستلام. الدفعة الاخيرة اكيد في عنا بعض التسهيلات مع بعض البنوك انه بنقدر نساعدك بال mortgage. كنظرة مستقبلية بالسوق حاليا نحن مركزين ان نكون من ال top 3 بالبلد. ممتاز. طبعا كنا من فترة top 7، والحمد لله من نهارين ثلاثة صرنا ال top 5. ممتاز. يعني بشهر June بس 1.1 بليون الحمد لله transaction بقلب الشركة. حلو. هلا كمستثمر هو اكيد راح، النصيحة الوحيدة اني ياخذ payment plan وال post handover حصرا. ليش؟ لاني ك payment plan انت راح تدفع ال during construction، وال post handover المعترف عليه اني المستاجر هو اللي راح يكمل. يعني العقار سعره مليون، ما راح يدفع منه غير 700 750 الف. حلو. هذا الشيء بيفيده بال capital appreciation تبعه وبال ROI تبعه. حلو. شوف، ك transaction بيصير عنا نحن بسمانة الحمد لله اي مشروع بننزله بيكون مثل ما حكيت لك 60 ل 70%، اوقات 100%، مثل اخر مشروع بدبي الجنوب ب 60 دقيقة انباع المشروع كامل. ما شاء الله. فالحمد لله العالم كلها عم تثق فينا، والعالم كلها عم تاخذ بال flexibility اللي موجودة بال payment plan، وما يعني كيف بدي اقول لك، ما بنرجع اي مستثمر ان كان عنده down payment او ما كان عنده down payment، نحن بنقدر نسوي له ونسهل له. يعني نختصرها ان التسهيلات الممتازة جدا اللي تقدمونها من اكثر الاشياء اللي تعطي جاذبية للمستثمرين انهم ياخذون مع سمانه. صحيح. شكرا جزيلا على وقتك. يا اهلا وسهلا. سامحنا على دخلنا عليكم فجأة وصورنا هالفيديو. يا أهلا والله وسهلا. يوفقكم يا رب تنورونا. وتكونون في ال top 3 قريب ان شاء الله. ان شاء الله بتنورونا. الله يا اهلا يبارك وسهلا. فيك.